السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم غنقترح عليكم وغنوجد معكم وصفه الكيك رولي بطريقه سهله ومبسطه وبتقديم مميز كما تشوفوا في الصوره، يعني تيجيو شكل فرديين. تابعوا معايا مقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو. عندي هنايا 4 البيضات من الحجم المتوسط، غادي نديرهم في اناء وغادي نزيد عليهم قبصه من الملح. هنا بالنسبه للبيض ضروري خاصو يكون حراره المطبخ، وإلا كانوا في الثلاجه ضروري خاصكم تحيدوهم قبل. غادي نزيد هنايا عندي 80 غرام من السكر سنيده، غادي نزيدو بشويه بشويه كما تلاحظوا معايا. وانا تنطرب بالطراب الكهربائي، يعني ضروري خاصني نستعملوا هنايا الطراب الكهربائي باش تيطلع البيض ويتجانس البيض مع السكر ويطلع ضعف الحجم ديالو. ضروري في هذه المرحله باش ينجح معنا هذا الكيك رولي، ضروري خاص البيض يضاعف الحجم ديالو تقريبا على 3 الخطرات، وغيولي اللون ديال البيض ما يبقاش في هذا اللون، غادي يولي عاقد شويه الخليط. صافي انا غادي نستمر انايا في الخلط كما تلاحظوا، يعني وانا هنا كما تشوفوا راه زدت سكر فاني. انا نسيت مزتها في الاول، تبعت فكرتها وزدتها، يعني زيدوها في الاول. صافي غادي نستمر انا في الخلط كما تلاحظوا. شوفوا كيفاش تيجي القوام ديال البيض ملي تخلط مع السكر سنيده وقبصه من الملح، يعني ضروري خاص يجينا بهذه الطريقه بهذا القوام. وهنايا عندي 100 غرام من الدقيق الابيض، غادي نزيد عليها معلقه صغيره من خميره الحلويات. بالنسبه للدقيق راه مغربل، لاحظوا معايا. غادي ناخذ غير معلقه صغيره، يعني ما غاديش نستعمل انايا ساشي كلها. صافي غادي نزيدو هنايا على الخليط، ولكن هنايا غادي نستعمل سباتول، يعني ضروري خاصني نستعمل. كما تشوفوا هنايا راه خلطت ديك معلقه الخميره مع الدقيق الابيض، خلطتها مزيان مع الدقيق. وغادي نبدا نزيد هنا الدقيق بشويه بشويه، ما غاديش نزيدو خطره واحده. وانا نستعمل سباتول ونخلط من التحت للفوق. ضروري هنايا خاصنا نحترموا طريقه الخلط، يعني الا مشينا خلطنا بجد غادي داك البيض كله غادي يهبط، ما غيبقاش القوام ديالو كما تشوفوا في الفيديو. صافي غادي نستمر يعني بالبطء في اتجاه واحد، وانا تنخلط من التحت للفوق كما تشوفوا. وانا تنزيد الدقيق بشويه بشويه حتى نكمل كميه الدقيق اللي عندي كلها. صافي يعني ضروري خاص هاد الطريقه باش ينجح هاد الكيك الاسفنجي ويجي لنا الكيك ناجح 100%. ضروري خاصنا نتبعوا خطوه بخطوه، وحنا تنحركوا كما قلت لكم هنايا من التحت للفوق حتى ينسجم لينا داك الدقيق مزيان مع الخليط وما غيبقاش لينا الدقيق. يعني كما لاحظتوا هنا كملت الكميه كلها، وانا باقي كنستمر تنخلط بشويه، يعني ما خاصكمش تزربوا بسرعه. صافي هنايا كما تشوفوا هنايا بعد ما كملت، لاحظوا معايا القوام ديالو بقى كما هو. هنايا كما تلاحظوا خديت صفيحه الفرن فرشتها بالورق الطبخ، وغنبدا هنايا نخوي الخليط كما تشوفوا. غنهز يدي من الفوق وانا نخوي الخليط. لاحظوا معايا كيف تيكون القوام ديالو. صافي هنايا غادي نبدا نسرح في الخليط بسباتول او تاخذوا شي موس، نحاولوا نقادوها مزيان باش يجينا الشكل المتساوي، يعني في الجوانب مزيان نقادوها، نسرحوا العجينه مزيان ضروري. وهنا ضروري خاص يكون الفران مسخنه على درجه حراره 180 درجه، وغادي ندخلوها الفران طيب. هنا ضروري خاصكم تردوا معاها البال، يعني راه دغيا تطيب من 8 دقائق حتى ل 10 دقائق. ما نحاولوش نخليوها بزاف تتحمر، غير تاخذ داك اللون الذهبي. صافي بعد ما غادي نحيدوها غادي نحاول نغطيها بشي منديل، يعني منديل عادي. غنخليها بين ما بردت واحد شويه ونرجع لكم. هنايا بالنسبه للحشوه اللي غادي نعمر بها الكيكه، غادي نستعمل هنايا الكريمه السائله اللي كنت مطرباها، طلعتها بالطراب الكهربائي.
وزدت عليها هنايا 200 غرام من الشوكولا البيضاء اللي ذوبتها، خليتها حتى تبردات واحد شويه، عاد زدتها على الخليط، يعني زدتها على الكريم. صافي غادي نستمر هنا. بالنسبه للحشوه تستعملوا اي حاجه، لا تقدروا تزيدوا نيسلي حتى هو، يعني الاختيار تيبقى ديالكم. صافي لاحظوا معايا، هذه هي الكريمه اللي غادي نستعمل انايا، يعني تجي بنينه في نفس الوقت. هنايا بعد ما بردات ليا الكيك، لاحظوا معايا كيف جا الشكل ديالو، وحتى اللون ما خليتوش تتحمر بزاف، خدا واحد اللون ذهبي. وكما قلت لكم غطيته بالمنديل وخليته حتى برد على خاطره. وهنايا بالنسبه باش غادي نسقيو الكيك، اما تسقيوه بالحليب يعني غير شويه، ما تسقيوش بزاف، ولا بالسيرو عادي يكون بالماء والسكر والسنيده اللي غيكون طايب. صافي غادي نحاول هنايا نسرح الكريمه اللي وجدت معكم، غادي نسرحها من فوق الكيكه مزيان، خاصها تكون قاده يعني من الجوانب كلها. صافي غادي نحاول هنايا نسرح مزيان. لاحظوا معايا يعني الطريقه سهله. كما قلت لكم هنايا بالنسبه للحشوه تقدروا تستعملوا اي حاجه، تستعملوا المربى مثلا، يعني الاختيار تيبقى الاختيار ديالكم. صافي هنايا كما تتشوفوا سرحت الكريمه مزيان فوق الكيك. صافي هنايا غادي نبدا نرولي الكيك ديالي. لاحظوا معايا غادي نبدا نرولي هنايا في الاول بشويه، ما غنحاولش نزير يعني غير بشويه. صافي غادي نحاول هنايا نكمل بيدي. كما تلاحظوا يعني الكريمه ما تتخرج، تتبقى ثابته. صافي غادي نروليها بطريقه سهله جدا، يعني ما تتهرش لينا ما حتى شي حاجه، يعني كيك تيجي ناجح 100%، وتيجي رطب بحال الاسفنجي، يعني رائع فعلا. صافي هنايا كما تشوفوا غادي ناخذ واحد البلاستيك الغذائي او بلاستيكه عاديه، يعني اي حاجه غادي نغطيوها، ولا تاخذوا منديل تغطيوها مزيان. نحاول نغطيها هنا وندخلها المجمد واحد المده ديال ساعه، باش تسهل علينا منين نبغيو نقطعوها على شكل دوائر، ويكون الشكل ديالها غادي يبقى يعني غادي يحافظ على الشكل ديالو والحجم ديالو، يعني ما غاديش يتخسر. صافي هنا كما تشوفوا بعد ما دازت ساعه المكانه في المجمد، لاحظوا معايا يعني ما تيكونش جامد بزاف، تيبقى الكيك رطب، غير تتكون شاده شويه في راسها. صافي غادي نزول هنايا البلاستيكه، وغادي نبدا نقطع هنايا. غادي ناخذ شي موسيا اللي يكون المنشار، غادي نحيد هادو الجوانب هو الاول، يعني الجانب الاول غادي نحيدو. لاحظوا معايا كيف تيكون الشكل ديالو، يعني تيبقى مقاد. هنايا بالنسبه للقطع اللي غادي نقطع، يعني الاختيار ديالكم تقدروا ديرهم رقاق ولا يكونوا شويه في الحجم يكونوا غلاظ. هنايا درتهم انا حجم غلاظ. صافي هنا ضروري تنبدا نمسح الموس ونقطع، يعني في كل قطعه تنقطعها تنمسح الموس. لاحظوا كيف تتكون الكريمه من الداخل، والشكل تيبقى كما هو، يعني سهله في القطع، يعني ما تتهرش، يعني كما تشوفوا هنايا بسهوله تتقطع. هنا بالنسبه تقدروا تقدموها على هذا الشكل، تخليهم هكا، يعني راه تيجيو حتى هكا تيجيو رائعين. مهم يعني الكيك لاحظوا معايا يعني ماشي مثلج، غير تتشد شويه في راسها باش تسهل علينا نقطعوها كما قلت لكم. صافي غادي نستمر حتى نقطعهم كاملين. صافي هنا بعد ما كملتهم لاحظوا معايا غادي نبدا ناخذ وحده بوحده ونحاول نقاد الشكل ديالها، يعني بسهوله تتقاد. غادي نعطيها شكل دائري، يعني نحاول نقادها غير شويه ماشي بزاف، ولا تقدروا تخليهم بحال هكاك يعني ماشي مشكل، يعني تيبقى الاختيار ديالكم. صافي هنايا نحاول نقادهم كاملين. لاحظوا معايا غير بشويه، يعني غير بشويه بسهوله تيتقادوا. هنا غادي نقدمهم على هذا الشكل، وغادي ناخذ الكريمه اللي بقات ليا ونحاول نزوقهم بشويه من الفوق بهذه الطريقه، نزوقهم كاملين. بالنسبه للتزيين تيبقى الاختيار ديالكم. انا خديت هنايا شوكولا بيضاء ذوبتها وقديته على شكل عشوائي دائري، يعني غير خطوط بحال هكا حتى نشفت مزيان.
حاولت نزينهم بهذه الطريقه. يعني التزيين تيبقى على حسب الاختيار ديالكم كما قلت لكم. يعني انا حاولت ندير هذه الطريقه باش نعطيهم واحد المنظر يجيو رائعين. المهم هنايا كما تتشوفوا حاولت نقترح عليكم غير فكره بسيطه. يعني بالنسبه للكيك راه تيجي رائع. بالنسبه للتقديم يعني تقديم بسيط وفي نفس الوقت يجي المنظر رائع. المهم تنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي اللايك والاشتراك. وموعدنا في الفيديو الجاي ان شاء الله. دمتم في رعاية الله. الى اللقاء.